السلام عليكم. كما لاحظتم في العنوان، موضوعنا وهو العصبية والتوتر والانفعال وتأثيره على الجنين. كيف يؤثر انفعال الحامل وتوترها وعصبيتها ومشاكلها، كيف يؤثر عليها وعلى صحة الجنين؟ فستعرفون في هذا الفيديو ما هي المشاكل التي قد يتعرض إليها الجنين. فقد يكون معظم المشاكل التي تعانين منها الآن من تحجر في البطن، من نقصان وزن الجنين، من مشاكل في حملك، في آلام، من انقباضات، كلها قد تكون فقط بسبب الانفعال أو التوتر الذي تعانين منه. أعلم بأن لا يوجد إنسان بدون مشاكل. نحن بشر لدينا مشاكل، لكن هناك ناس من تستطيع أن تتحكم بمشاكلها وتعيش حياة نفسية جيدة ومعتدلة، وهناك ناس من تسيطر هذه المشاكل على نفسيتها، خصوصا الحامل. فالحامل تكون معرضة لارتفاع في الهرمونات التي تؤثر على نفسيتها، فتجدها منفعلة على أبسط الأمور. لكن هناك أمور لا يجب أن نضخمها أو نقوم بتضخيمها وإعطائها أكبر من حجمها لسلامتنا أولا، ثم سلامة الجنين. ففي هذا الفيديو ستتعرفون على ما هي المشاكل التي قد يتعرض إليها الجنين تكون بسبب هذه العصبية. فهناك دراسات قاموا بها وأبحاث وتقارير تتحدث عن التأثيرات السلبية التي تحدث للجنين نتيجة لظروف العصبية والقلق والتوتر التي تتعرض لها الحامل. ومن هذه التأثيرات السلبية أو الانفعالات النفسية السلبية التي تتعرض لها المرأة الحامل، هذه الانفعالات تؤذي الرحم وبشكل كبير، بحيث من الممكن أن تؤدي هذه التأثيرات السلبية إلى حدوث انقباضات شديدة في الرحم أو تحجيرة الرحم التي تكلمت عليها في الفيديو السابق، وبالتالي حدوث إجهاض وخسارة الجنين لا قدر الله. فلاحظوا معي، من عصبية شديدة قد تسبب لك انقباضات انقباضات شديدة تتسبب في إجهاض أو في خسارة الجنين أو في ولادة مبكرة لا قدر الله. فلماذا نقوم بوضع نفسنا في هذه الحالة النفسية؟ لماذا ونعرض حياتنا وحياة الجنين للخطر؟ كذلك هناك نتائج أخرى كحدوث اضطرابات في الانقباضات الرحمية أثناء الولادة وعدم انتظامها. هل تعلمين أنه إذا كانت الانتظامات أو الانقباضات غير منتظمة فإن عفوا فهذه الانقباضات إذا لم تكن منتظمة سيحدث صلابة في عنق الرحم، ولن ينفتح معك ولن يسمح للجنين بالمرور، فتتسبب بمشاكل أثناء الولادة، وقد تتبعها مضاعفات لما بعد الولادة. كذلك النساء المرضعات أو المقبلات على الرضاعة، فالمشكل الذي يقع وهو ضعف إدرار اللبن أو ضعف إدرار الحليب للمولود. فتلاحظين بأنك لديك نقص في الحليب. ما هو السبب؟ السبب هو العصبية الزائدة والحالة النفسية السيئة التي تعيشين فيها. كذلك النقطة الخطيرة وهو قد يحدث لا قدر الله خلل في نشاط الجنين ونموه نتيجة تعرض الأم للاضطرابات النفسية والعصبية والظروف المختلفة. فالجنين لا يعيش في عزلة، بل يتأثر بالوسط وبالمحيط الذي تعيش فيه الأم، وينعكس عليه ذلك إما بالسلب أو الإيجاب. إذا كانت الأم في حالة نفسية جيدة فالجنين كذلك في حالة نفسية وفي حالة جيدة، نموه جيد، حركته جيدة. بالعكس، إذا كانت حالتك النفسية غير جيدة أو تعانين من اكتئاب أو توتر شديد فذلك ينعكس على جنينك. تلاحظين بأن الحركة قد تقل، تلاحظين أن هناك انقباضات، تلاحظين أن نموه يقل. فانتبهي رجاء لهذا الموضوع. كذلك من بين النتائج لهذا الموضوع وهو قلة وزن الجنين عن الوزن الطبيعي. قلة وزن الجنين عن الوزن الطبيعي، وهذا هو شيء غير مستحب، وهو شيء غير جيد بالمرة.
الأمر الآخر وهو احتمالية الإصابة بالخلل العقلي. يكون أهلا للجنين الذي يتعرض لجو القلق والعصبية من الجنين الذي يعيش في ظروف طبيعية. يعني أنا لا أريد إخافتكم، ولكن هذه أمور تقع، وقاموا بعمل دراسات عديدة وقاموا بوضع تقارير تتحدث عن هذا الموضوع. كانوا تجارب سريرية لهذا الموضوع، فلاحظوا بأن السيدة التي تكون معرضة للتوتر أكثر يكون قد يصاب الجنين بخلل عقلي لا قدر الله. كذلك هناك احتمالية ولادة طفل عصبي كثير البكاء وقليل النوم تزيد بشكل كبير. يعني ستعانين مع الطفل تلك العصبية قد مرت إليه، فيكون الطفل عصبي وكثير البكاء وقليل النوم، وستعانين مع هذا الأمر. كذلك قد تعانين من كثرة حركة الجنين داخل الرحم نتيجة هرمونات التوتر التي تصل إليه عن طريق الرحم من خلال أمي. كذلك النساء اللواتي يشتكين من كثرة حركة الجنين فهذا من بين الأسباب. كذلك هناك حدوث بطء شديد في تطور الذكاء للطفل الذي تعرض للقلق والتوتر النفسي أثناء وجوده داخل الرحم. فكما تلاحظون فأغلبية هذه النتائج فلديها انعكاسات ليست فقط في رحم الأم، ولكن على المدى البعيد بعد أن يكبر الجنين فستلاحظين هناك اختلالات في نموه، فسببها الرئيسي يكون هو حالتك النفسية في أو أثناء مرحلة الحمل. بالنسبة لماذا يجب عليك أن تقومي به لتجنب هذه العصبية، لتجنب كل هذه النتائج؟ فأولا وجب على الحامل الاعتناء بنفسها بشكل كبير جدا واتباع النصائح التي سأقولها الآن. أولا سؤال الطبيب عن كل ما يدور في ذهن الحامل من تساؤلات بشأن الجنين والتأثيرات الإيجابية والسلبية عليه. محاولة الاطمئنان والابتعاد عن القلق والتوتر على الجنين الذي من شأنه زيادة سوء حالة النفسية للأم. أعلم بأن هناك حوامل يعانين من هذه المسألة، يخافون على حملهم بشكل كبير جدا. تجدها تخاف من أبسط الأمور: هل يمكنني الجلوس؟ هل يمكنني الوقوف؟ هل يمكنني المشي؟ أخاف على جنيني، تعرضت لإجهاض سابق، لا أريد أن يتكرر الأمر. هذا الوسواس وهذا التوتر كذلك من بين العوامل التي قد تؤثر على الجنين. نصيحة ثانية وهي القراءة قدر الإمكان، لأنها تساعد على الاسترخاء والراحة، ومن الممكن أن تقرأ المرأة في شؤون حملها والعناية بجنينها. كذلك الحرص على ممارسة الرياضة بانتظام، فعدا عن الفوائد العديدة للرياضة للجسم وللمرأة الحامل فهي تقوي عظام منطقة الحوض وبالتالي تسهل الولادة، كما أنها تسهل أو تساعد على الاسترخاء والراحة وتهدئ من أعصاب الحامل. ومن الممكن أن تمارس المرأة الحامل رياضة اليوغا، هي رياضة جيدة جدا، أنصحكم بتجريبها. قد تكونوا سمعتم عنها لكن لم تجربوها، فقط جربوها فهي رائعة جدا. رياضة اليوغا لما لها من فوائد عديدة، منها تقوية الظهر والتخلص من الآلام والوصول إلى الهدوء والاستقرار النفسي، وهذا هو هدفنا، هو أن تكون الحامل في حالة نفسية جيدة. ولو يكون هناك مشاكل، ولو تكون هناك توتر في سواء مع الزوج سواء مع الأهل سواء مع الإخوة، حاولي أن تكوني ذهنك خالي من المشاكل. فكري في جنينك هو الأول. هي فترة الحمل هي فترة قصيرة جدا، 9 أشهر تمر بلمح البصر، وستلاحظين هذا الأمر بعد الولادة. أعلم في أن فترة الحمل تمر على الحامل كأنها شهور وشهور وأعوام، لكن بعد الولادة ستلاحظين بأنها مرت كلمح البشر ولم تستغليها كما يجب. فهي فترة جميلة جدا، يجب استغلالها، يجب تذكرها بأشياء جميلة وليست بأشياء توترك وتقلقك وتقولين كنت في حمل متوترة، كنت كذا كنت كذا. لا، حاولي الاسترخاء والاستمتاع بحملك وتسجيل أي ذكرى جميلة، أي حركة، معرفة جنس الجنين، قراءة عن الجنين، ماذا يفعل، كيف وصل نموه، ما هو وزنه الآن. هذه أمور جميلة جدا بالنسبة للحمل، فلا تضيعها رجاء رجاء رجاء.
أنهيت فيديو لليوم. ألقاكم في فيديو قادم إن شاء الله، والسلام عليكم.